دابا بني كرغل فرعتونا راسنا، الصهاينة الصهاينة، دخلتوا الصهاينة. أنا سأقول لكم من هم الصهاينة الحقيقيون. الصهاينة هما اللي طردوا 350 ألف مغربي يوم عيد الأضحى، يوم عيد الأضحى، واستولوا على ممتلكاتهم وأموالهم وسرقوا لهم كاع الممتلكات ديالهم. الصهاينة الحقيقيين هما اللي فرقوا أولاد على الآباء ديالهم وعلى الأمهات ديالهم. الصهاينة الحقيقيون هما اللي مشاو دراري لا حول لهم ولا قوة، غير بالغلط قاسوا شوية الماء وقتلوهم رميا بالرصاص، ورفضوا يسلموا الجثث للأمهات المكلومات. الصهاينة الحقيقيون هم اللي تيضربوا في بلد جار مسلم باش يقسموه على ثلاثة، هما اللي عندهم البترول والغاز وشادين الطوابير على الغاز وعلى الحليب وعلى السميد وعلى الملح وعلى ما كاين ما كاين والو. الصهاينة الحقيقيون هما اللي مجوعين الشعب ديالهم ومكرفسينو رغم الثروات اللي كاينه في هذيك البلاد. الصهاينة الحقيقيون هما اللي تيضربوا في المحصنات وتيضربوا في اعراض نساء بلد جار اللي ما عرفوش هذيك الملكة تحت جبهتها على الارض وكتدعي اللي كتضربوا لها في العرض ديالها عند الله قداش. الصهاينة الحقيقيون هما اللي اختلقوا نزاع مفتعل وجمعوا المرتزقة من جميع دول الساحل باش يقسموا بلد جار، ومن بعد وظفوا هذوك المرتزقة في عمليات كبابية تضربوا بها الدول الإفريقية. الصهاينة الحقيقيون هما اللي شراو ديون دول إفريقيا كلها وتيحذروا هذا وهذا باش يضربوا بلد جار ومجوعين شعبهم. الصهاينة الحقيقيون هما تيضلوا نهار وما طال وهما جابدين سيرة بلد جار تيضربوا ليه في العرض ديالو. الصهاينة الحقيقيون هما اللي تيسرقوا عيني عينك تراث بلد جار وعادات وتقاليد بلد مسلم جار، وتيخرجوا عينيهم وتيسرقوا ودايرين ديك السرقة حلال، ما خايفين من الله، ما خايفين من عقاب، من العقاب. عرفتوا شكون هما الصهاينة الحقيقيون؟ الصهاينة الحقيقيون هما اللي ما عندهم لا حوال ولا نوال غير المروك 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 المروك. الصهاينة الحقيقيون هما اللي عندهم بترول والغاز وبلادهم دايرة كالخرا. الصهاينة الحقيقيون هما اللي خالين مواطنين ديالهم الجزائريون قطرة الماء ما عندهمش، تيصموا مساكن تيو بلد البترول والغاز. عرفتوا من هم الصهاينة الحقيقيون، وعرفتوا من هم من نجاوره، وليعلم العالم أو فليشهد العالم مع من حشرنا الله بالجوار. الصهاينة الحقيقيون هما اللي جا زلزال بلد جار مسلم وتيزغرتو في لايفات. الصهاينة الحقيقيون هما اللي تيفرحوا البلد مسلم جار دو عليه واقفين ضده في أي حاجة تخصو. هادو هما الصهاينة الحقيقيون. الصهاينة الحقيقيون هما من نجاورهم، هما الكراغلة بكل بلا زواق بلا نفاق directement. الصهاينة الحقيقيون هم أنتم أيها الكراغلة. الصهاينة الحقيقيون هم أنتم أيها الكراغلة، صدقوني والله. سرطان شمال إفريقيا، ولكن نحن لكم بالمرصاد. والله غيتولاكم اكيد، الله تيتولاكم، حيت حنا معنا الله، بلاد الشرفة، بلاد سبعة رجال، بلد الاولياء والصالحين، بلد 1.5 مليون حافظ للقرآن الكريم، بلد الناس الطيبين، بلد الكرماء، بلد الملوك، بلد الملوك الأخيار. أمة المغرب، المملكة المغربية الشريفة على سن ورمح، فهمنا؟ فهذا اللي كان نقول أنا، هو أن المغرب مع الله، مع الله، والله تحنا لكم بالمرصاد. اليوم بغيت نشرح لكم من هم الصهاينة الحقيقيون، من هم الصهاينة الحقيقيون. على الأقل هذوك يهود لهم دينهم ولي ديني، بعيد عليا، ما عندي بهم حتى شي مدخلة. لكن أنتم كمسلمون، أنتم أين هو الإسلام في كل ما تفعلونه؟ أين هو الإسلام في كل ما تفعلونه؟ وروني حاجة الإسلام. المسلم من سلم الناس من شره ومن لسانه. نتوما ما سلمنا لا من شركم ولا من لسانكم، مطولين بزاف بزاف، عندكم الشر في الدم والسرقة في الدم، ولكن هذا الشر لا يدوم. سمعتوني؟ لا يصح إلا الصحيح في الأخير، والخير هو اللي تينتصر والشر تيموت، هو مالي. ثقوا بيا، ثقوا بيا يا بني كرغل، لا يصح إلا الصحيح، وعمركم ما غتبنيو تراث وتاريخ على دارنا. نحن المملكة المغربية الشريفة، أمة المغرب، إمبراطورية المغربية، أكثر من 13 قرن، فهمتوا؟ التاريخ يشهد، ماشي غيجينا عديم الهوية والتاريخ يبني فقير التاريخ والهوية، يبني تاريخه على ظهري أنا، ما يمكنش لا يصح إلا الصحيح. التاريخ ما تيتبناش بالسرقة، التاريخ لا يبنى بالسرقة، بل يبنى بالصح وبالأمجاد بالمعارك وبالأقدمية وبحاجات كثيرة. التاريخ ما كيكذبش، التاريخ لا يرحم، التاريخ لا يرحم، التاريخ قانون والقانون فوق الجميع. سمعتوا أبني كرغل؟ بالنسبة للمسألة ديال الصناغلة، فأنتم الصناغلة، أنتم اللي حبابكم السنغال، داخلين لنا بالصناغلة، ما عملنا المفاد الصناغلة عمرني ما شفتو. فأنتم كراغلة صناغلة، كراغلة زادتكم حتى الصناغلة تاهي. سيروا عليه يجيب بحالكم باقي في الوجود. الصناغلة الآخرين. تحياتي سميرة ريان.